السلام عليكم. اليوم بدي أعمل لكم الكعك الفلسطيني، وإن شاء الله الله بيفرج عن أهل غزة، وإن شاء الله بيفرج عن أهل سوريا واليمن والعراق وكل الدول المنكوبة. هلأ رح بلش لكم بالتمر. التمر بحط له معلقتين سمنة، بحط له معلقة قرفة، معلقة هيل. هي بترجع لك شو انت حابة تنكهي التمر، بتنكيه على كيفك. بعدين ببلش بطحن المحلب، بحط معلقتين سكر وبحط معلقة محلب، وكذلك المستكة معلقتين سكر ومعلقة محلب، بطحنهم مزبوط وبحطهم على جنب. ببلش ب9 كاسات ونص من الطحين، أنا استعملت طحين الزهرة. بضيف لهم كاسة سمسم، نص كاسة من الحبة السوداء الإزحة، بعدين بضيف لهم 3 معالق من المحلب، بعدين بضيف لهم 3 معالق من بهارات الكعك، بعدين كاسة سكر مطحون، بعدين بحط لهم كاسة حليب بودرة، بحط لهم معلقة baking powder، وبحط لهم معلقة خميرة ودرة ملح، وبخلطهم مع بعض تخليط مزبوط اللي يتداخل كلياته مع بعضه. بعدين بضيف لهم كاستين من السمنة، وبضيف لهم كاس من الزيت، وبخلطهم وبفركهم مع بعض بشكل مزبوط فرك. شوفوا بشكل مزبوط لدرجة انه تمسكيها تفرد بايدك، ما تضل مثل العجينة ماسكة. بعدين بضيف لهم كاستين من المي، وببلش خلطهم مع بعض قلب، يعني مو عجن، ما بعجن عجن. نسيت احكي لكم انه انا ضفت لهم كمان المستكة، وببلش هيك بشكل فيهم. اول شي بعمل رولات بالعجوة وبقطعها وبحطهم. طبعا انت الاحجام اللي بدك اياها انت، انا عملتهم وسط وكبير الكعك. شوفوا ما شاء الله شو لين العجين وشو طرية. هاي بعد ما جهزتهم حطيتهم بالفرن على درجة حرارة 180. هن ما بياخدوا وقت والله، طلعوا ما شاء الله شكل ولون وطعم غير شكل ودايبين دوب. يلا هلا اعملوا لي like واشتراك، وارفعوا لي الصفحة باللايكات، وتفرجوا على منظرهم. شوفوا ما شاء الله والله بينهدوا الملوك.